السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في قناة المهندس للمعلومات. فيديو جديد اليوم حول معدل الحرارة أو الريجولاتور دو تمبيراتور. غادي نشوفوا ونكتشفوا جميعا. سنفتح العلبة وسنرى مميزات وخصائص هذا الجهاز وكيف يعمل، وسنعمل تيست. إذن ابقوا معنا. إذن هذا الجهاز هو ريجولاتور دو تمبيراتور. سنفتح العلبة جميعا ولنرى ماذا يوجد داخل هذه العلبة. في هذه العلبة يوجد الجهاز ولا سوند لقياس الحرارة. إذن هذا لا سوند موضعها هو هنا. إذن وهذه لا سوند هي التي تقيس لنا الحرارة وتعطيها للكارت للمعالجة. إذن هذا الافيشور أين يستعمل؟ يستعمل هذا ريجولاتور دو تمبيراتور، يستعمل في مثلا الكليماتيزور، يعني جهاز الاي سي، أو في مثلا حاضنة الدجاج، يعني الانكوباتور. عندما نريد عمل مشروع حاضنة فقس البيض، فإننا نستعمل هذا الجهاز لكي يعدل لنا الحرارة في مثلا 37 أو 36.5 درجة، فهو يعطينا درجة الحرارة بدقة كبيرة 0.1. هذا هو مميزات هذا الجهاز. وهذا الجهاز هو سهل الاستعمال. عندنا افيشور ديال درجة الحرارة اللي كاينه في الجو. عندنا دوز افيشور، هذا ديال درجة الحرارة اللي كاينه الان في الجو اللي كتعبر لنا لا سوند. وكاين عندنا افيشور ثاني هو ديال لا كونسين، اللي كنعطيو حنايا. مثلا هنا توجد 26 درجة، انا غادي نعطي مثلا 27 درجة او 28 درجة. دونك هذه هي لا كونسين. هادو 3 بوطونات هادو للاعدادات. وهذا الرولي يمكننا من الكوموند ديال محرك، او مثلا لامبا او ريزيستانس او عدة اشياء يمكننا هنا ان نقوم بتشغيلها. الان سنقوم بربط مسلك التيار الكهربائي هنا 12 فولت. وهناك في هاد دبليو 1219 اسم لاكارت دبليو 1219. هناك 220 فولت وهناك 12 فولت. وسنقوم بربط المواه هنا. إذن سنشغل عندنا جوج ديال لي زافيشور. عندنا لا تمبيراتور اللي كتعبر لنا لا سوند هي اللي بالاحمر، وعندنا لا كونسين هي اللي بالاخضر. اذا الطريقه كيفاش غادي نعدلوا هاد لا كونسين، مثلا دابا عندنا في الجو 32.4، هذا الجهاز قاسته ليا لا سوند 32 درجه فاصلة 5. هنا غادي نعطيها مثلا 33 درجة. إذا كنبقى مرك هنا على سيت، سيتين، كلينيوتي لافيشور. هذه كنزيد بها وهذه كنقص بها. إذا أنا غادي نبقى نزيد حتى ل 33 درجة. إذا هذه هي الكونسين اللي بغيت، وهذه هي الحرارة اللي كاينه دابا. الا مثلا كانت عندي شي جهاز، انا غادي ندير واحد الطريقه باش غادي نزيد حتى ل 33 وخسر الرولي يشعل يتاكتيفا ليا. اذا دابا عندي 33 وما تاكتيفاش. علاش؟ غادي نقول لكم علاش ما تاكتيفاش. حيت خصو يتاكتيفا على 33، او على 33 خصو تاكتيفا حتى ل 35. تاكتيفا حتى ل 35. غادي دابا تبرد شويه لا سوند، غادي تبقى تهبط. اذا كاين واحد الريغلاج ديال هذا الريغولاتور فيه ليستيريزيس، مجال الامان. مثلا باش ما يتحرقش لنا هذاك المحرك
ولا لا ريزيستونس كنخليو واحد دور، حيت لا درتها في 33 غادي يطلع ليا 33.1 غادي يطفى، غادي يهبط ليا غادي يشعل، دونك غادي تحرق ليا الموتور يعني بسرعه دغيا. كنخلي واحد درجه او درجتين ولا 0.5 درجه باش ما كيتحرقش ليا الموتور، يعني كيبقى واحد شويه عاد باش كيخدم. يعني كنخلي واحد ليستيريزيس. هذاك ليستيريزيس كيفاش كندخل ليه؟ كنبقى مورك على السيت، كنبقى مورك. اذا انا غنبقى مورك كنعاود هنا كيعطيني بي 0 بي 0 بي 6 بي 5 بي 4 بي 3 بي 2 وكل بي عندها المعنى ديالها. يعني بي 5 انا غادي نقول لكم كل وحده شنو المعنى ديالها، يعني شنو كدير. واش عندي كليم ولا هيت، واش المود كليم ولا هيت، نخليها كليم مثلا. غنزيد بي 1 هذا هو اللي يعني هذيك لا كونسي اللي كنعطيو شحال غادي يطلع فوقه وشحال يهبط من تحتها. هنا الا بغينا 0.5 0 نخليوها مثلا 0.5، نخليوها 0.5. بي 2 هو يعني هذا داروه مثلا لي طالوناج ديال لا سوند. الا لا سوند عطاتني واحد العدد خاطئ نقدر هنا نايطالوني، يعني نزيد ولا نقص. غادي نكمل بي 3. بي 3 يعني ديال الريفرواديسمون ديال الكمبريسور ما كيهمناش. بي 4 هو ديبوردومون، الا فات واحد لا طومبيراتور ماكس، شحال مثلا انا مريقل لا كونسين في 33، الا وصلت ليا 36 ولا 37 غادي يصوني ليا هاد لا كارت، يعني غادي توقف ليا كلشي، غتوقف ليا الموتور وكلشي. يعني مثلا خسرات لا سوند وعطاتني واحد العدد ماشي هو هذاك، خصني نحط واحد لا طومبيراتور ماكس هنا باش الا وصلت ليها نعرف بان شي حاجه ماشي هي هذيك، باش ما يخسرش ليا هذاك الشيء اللي انا داير مثلا حاضنه البيض، او يعني باش ما يخسرش. يعني مثلا كنريكل على 36 مثلا وكنحبس، يعني هذاك هو بي 4. اذا هادو هما الاشياء يعني لي بي اللي خصنا. اهم حاجه هو البي، هذا البي 4 والبي 1. البي 1 هو يعني ليستيريزيس، يعني ما بين يعني يعني درجه حراره الامان ما بين الحراره لا كونسين 33 مثلا غتولي 33.5، غادي تعطيني الرولي غيتاكتيفا وغادي نجربوها دابا. اذا غادي نزيدو شويه في الحراره، غتوصل ليا 33.5. خصو يشعل الرولي، ها هو شعل. فاش غتوصل لثاني 33 غتهبط شويه ل 33. خصو الرولي ما يبقاش شاعل، ما يبقاش ماكتيف. اذا ها هي لا سونط كتهبط. اذا ها هو طفى الرولي، وبطبيعه الحال هذا الكونتاكت هو اللي كيتفاعل باش يخلينا نخدمو شي حاجه. اذا عندما ستصل درجه الحراره 33.5 ستشتعل المروحه. المروحة ستبرد عندما ستصل 33 ستنطفئ. الآن ريغولاسيون 33.5 ستشتعل، الآن ستنطفئ. إذا هذه هي الريغولاسيون، يعني عندي 0.5 كدرجة الأمان استيريزيس. الآن ستشتعل، والآن سأبرد. الآن هذا إذا عندي ريغولاسيون معدل الحرارة. إذا أنا خدام الآن في كليماتيزاسيون، يعني الحرارة عندما كتكون يعني كتفوت واحد لا كونسين كتشعل المروحة، يعني كليماتيزاسيون.
وبالنسبة للشوفاج العكس، عندما الحرارة كتفوت واحد الكونسين كتطفى. دونك اذا هذا هو الاختلاف ما بين كليماتيزاسيون و شوفاج. اذا وصلنا الان لنهايه الفيديو، يعني كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا المشروع. الا عنده شي واحد يعني اسئله يمكن يكتبها في الكومنتير ونقدر نساعدو في المشروع ديالو. شكرا على المتابعه والى اللقاء.